Salam alaikum, مرحبا بكم معنا في notre deuxième live. Donc كنتمناو اللايف الاول ديالنا يكون عجبكم. في هذا الدوزيام لايف ديالنا غادي نقدموا لكم نوفو اس يو في 2008. دونك نمشيو باش نتلاقاو مع سي محمد بن كيران نوت ريسبونسابل ماركتينغ اللي يدوي لكم على الفييكول، على يعطيكم دي زانفورماسيون بارابور لهذا الفييكول، الاثمنه ديالو اكسيتيرا. دونك نمشيو باش نتلاقاو به. Salam, c'est bon. Salam alaikum. Ça va? Alhamdulillah, labas. Alors, salam alaikum, معكم محمد بن كيران اللي هو le responsable marketing ديال بيجو في المغرب. حنا اليوم ابري لو سوكسي ديال النجاح ديال لو بروميير لايف اللي درنا على لا نوفيل 208 جاونا بزاف ديال الطلبات على نديرو لو ميم كونسيبت لو ميم لايف، بهاد المره تكون على لو نوفو اس يو في 2008. دونك لبينا الطلب ديالكم ان شاء الله. اليوم لو لايف غادي يكون كامل اوتور ديال هاد لو نوفو اس يو في كون فيان دو لونسي. و مي افون دو باسي لهاد لا بريزونطاسيون كو سوا من الخارج ومن الداخل et les différentes options اللي كاينه في les versions exposées, je voudrais juste dire deux bonnes nouvelles. Alors المعلومه الاولى اللي كاينه ان aujourd'hui شركه بيجو كتمنح لكم ان ديفيري دو 6 mois. بكلام اخر يعني انك اليوم ملي غادي تاخذ تشري السياره ديالك، الطريقه الاولى ديالك غادي تقطع عليك في début d'année 2021. يعني la première traite elle est prévue pour janvier 2021. donc تبقى عندنا لو ديفيري ديال 3 mois وتزادت في هذا الشهر هذا لو ديفيري ديال 6 mois. المعلومه الثانيه اللي كاينه ان اي ريزيرفاسيون كدوز من لو سيت اللي هو www.peugeotonline.ma. دونك نعاود www.peugeotonline.ma. اي ريزيرفاسيون كديروها على حساب كيف ما كان النوع ديال الطوموبيل اللي بغيتو تاخذوا من لاغام بيجو، لي فري ديماتريكولاسيون كيوليو مهدات. يعني pour chaque réservation qui est faite via le site de peugeotonline.ma, les frais d'immatriculation sont offerts. هذه من واحد الناحيه، يعني لي فري ديماتريكولاسيون كيتزادوا على لا ريميز كي هي ديجا ابليكي، لا ريميز اللي ديجا كاينه في المنتوجات ديالنا. دونك قبل ما ندوزو لا بريزونطاسيون نديرو لو تور على لو فييكول، نبغي نعطي واحد المعلومات انتروداكتيف. المعلومه الاولى هو ان نوفو اس يو في 2008 عندنا فيه ثلاثه ديال لي فيرسيون. عندنا لا فيرسيون اكتيف، لا فيرسيون الور et la version GT Line. هاد لي 3 فيرسيون فيهم ان بلوك موتور اللي هو لو 1.5 بلو اتش دي. هذا موتور جديد لونسي في لاغام ديالنا. هاد لو 1.5 بلو اتش دي فيه جوج ديال لي ترانسميسيون، يعني انك عندك المانيوال اللي فيه 6 ديال لي رابور، وعندك لوتوماتيك اللي فيه 8 ديال لي رابور. لا بوات مانيوال اللي فيها 6 ديال لي رابور، الموتور كي ديفلوبي فيها 100 شوف، دونك الموتور كيولد قوه ديال 100 حصان. ملي كدوز من المانيوال اوتوماتيك، دونك اون بليس ملي كتربح لي رابور ديال دو رابور اون بليس كدوز من 6 ل 8، لا بويسونس حتى هي كتزاد. دونك تدوز من 100 ديال الخيل ل 130 130 شوف، 130 حصان كيتولد في هذا الموتور. زياده على ان هذا الموتور سي ان موتور اللي هو اقتصادي بزاف، تري ايكونوميك. ça reste un des moteurs les plus économiques في السيغمون ديالو، حيت لو فيت اننا كندوزو من 6 ل 8 لي رابور في الاوتوماتيك، لا كونسوماسيون ديال الكاربورون كتنقص لينا بزاف. يعني لا كونسوماسيون موين، لا كونسوماسيون ميكس ديال هذا لو موديل كدوز ل 3,8 litres au 100 km. 3,8 litres, c'est un moteur qui est très économique et très compétitif par rapport aux autres modèles في le segment. هذه واحد الناحيه. ناحيه اخرى هذا الموتور هذا فين كاين، شنو هما لي فيرسيون اللي فيهم مانيوال، شنو هما لي فيرسيون اللي فيهم اوتوماتيك. دونك نمشيو فيرسيون بار فيرسيون. نبداو بالاكتيف. لا فيرسيون اكتيف فيها لي دو موتوريزاسيون، عندنا المانيوال وعندنا الاوتوماتيك. في لالور حتى هي كذلك عندنا فيها المانيوال وعندنا الاوتوماتيك. ملي غادي نساليو لا بريزونطاسيون ديال نساليو لو تور ديال هذا، نعطي الثمن ديال كل وحده. اي بي لا فيرسيون جي تي لاين اللي غادي نشوفو حتى هي من بعد،
La version GT Line elle n'est disponible qu'en version automatique. Donc هذا هما المعلومات اللي كاينين على هذا لو موديل هذا. غادي نوضو نديرو لو تور، خليو لي كومونتير ديالكم والاسئله ديالكم اون كومونتير ونجاوبوا، نحاولوا نجاوبوا عليها او فور اي ميزور دو لا بريزونطاسيون. دونك نوضو نمشيو نديرو لا بريزونطاسيون. بون دونك هنا عندنا في هذا الشوروم اللي هو شوروم ديال لونشون اللي في الحي حسني كازابلانكا. عندنا دو فيرسيون qui sont exposées. هذه لا بروميير فيرسيون سي اون فيرسيون الور. دونك هذه هي لا فيرسيون الور. من بعد غادي نمشيو نشوفوا لا فيرسيون جي تي لاين اللي هي اكسبوزي ا كوتي. هاد لا فيرسيون الور باش كتميز؟ سي فري كو وصلونا بزاف ديال لي ريمارك ان باغيين لي فو اون ليد. دونك تنقول لكم ان لي فو اون ليد كاينين d'entrée de gamme la version active. Donc غادي نشوفوهم. دونك كيف ما كتشوفوا هنا عندنا هاد لي فو اون ليد. دونك كو سو سوا لا فيرسيون اكتيف ولا الور، هاد لو بروجيكتور وهاد كل واحد كيفاش كيسميوهم. كاين اللي كيشوفوهم بحال ان صابر، كاين اللي كيشوفوهم بحال دي كانين. دونك هاد لي كانين هادو تيبقاو ديما الومي. دونك سو سون لي فو دو جور. وكاينين حتى في لاكتيف. هاد لي فو اون ليد حتى هما كاينين في لاكتيف. لا ديفيرونس اللي كاينه بين لاكتيف والالور سي لاجو ديال هاد لي زونتي برويار اون ليد. دونك هاد لي زونتي برويار اللي تقدر تشوف وحتى هما فيهم ان كونتور اون نوار. من بعد نشوفوا هاد لو كونتور اون نوار منين جاي. دونك هذا en ce qui concerne les projecteurs. من بعد عندنا لا كالونتر اللي كتولي كرومي. دونك elle est horizontale et elle est chromée. اوكي. وثاني حاجه ثالث حاجه باش نحيدوا لي ديفيرونس اللي كاينين بين لاكتيف والالور، هنا عندنا لي رادار افون. لي رادار افون اللي كنشوفوا دونك كاينين هنا بعد ديال لي رادار اللي غادي نشوفوا من بعد elles sont couplées مع لا كاميرا دو ريكول اللي كاينه، لا كاميرا دو ريكول اللي كاينه. اوكي. دونك جيو هنا دو بروفيل. هنا عندنا سور لالور عندنا اون دي جونت الومنيوم 17 بوس 17 بوس. في لا فيرسيون اكتيف عندنا 16 بوس. دونك هادو كيف ما كتلاحظوا معايا سي دي جونت كيف ما تنقولوا بيتون حيت هما كاينين جوج ديال الوان اي ديامونتي. دونك ديامونتي تيعطيو داك ليفي بريون. دونك هادو كونسيرنون لي جونت في لا فيرسيون الور. من بعد هنا كيف ما قبيله قلت لكم ان لو كونتور ديال لي زونتي برويار كامل الكحل. علاش؟ حيت في لا فيرسيون الور عندنا سكون ابل لو توا بلاك دايموند. دونك هاد لو توا بلاك دايموند كيجي افيك لي ريترو اوسي. دونك حتى لي ريترو كيوليو كحلين. دونك تيعطي ان افي بيتون كما تقدروا تشوفوا معنا. بون هنا كوتي ديزاين هادي كاينه في لو موديل. هنا كاين واحد لو تريونغل. هاد لو تريونغل تيعطي واحد لاسبي تري ديناميك تري سبورتيف لو فييكول اي كي اون امبرانت ديال هاد لو موديل. اجي معايا. بار لا سويت هنا هاد لو بوندو نوار واحد المعلومه اوسي اللي كتزاد في لا فيرسيون الور قبل ما ندوزو لاريير سي كو كيوليو هنا لي فيتر سور تانتي. On a les vitres surteintées في le niveau allure. هنا عندنا هذا جو بونس كو اجوردي ولا كلشي لا مارك دو فابريك ديال بيجو. عندنا هاد لو بوندو نوار. هاد لو بوندو نوار اللي تلونسا مع اللونسمون ديال 3008. وهنا كيف ما كتشوفوا عندنا لي فو ا 3 غريف. حتى هي سي اون سيغناتور هما ثلاثه ديال لي غريف. سي اون سيغناتور ديال لا مارك بيجو. ندوزو لو كوفر. دونك قبل ما نحلوا لو كوفر كيف ما كتشوفوا معنا هنا عندنا اون كاميرا دو ريكول كي ايت اسوسيي مع لي دو ستاسيونمون افون اريير. دونك لو كوفر هنا عندنا ان كوفر كي في 434 لتر. والميزه اللي كاينه في هذا لو كوفر هذا ابتداء من لا فيرسيون الور سي كو سي ان كوفر افيك ان بلانشي ا دوبل بوزيسيون. يعني هذا البلانشي هذا سي اون ا بيزوان ديسباس يقدر يتخشى هنا ou on gagne plus d'espace.
هذاك لو بلانشي كيدار اللي الا كانوا عندنا دي من هذا شي حاجه كي بريسيوز بغينا نحافظوا عليها دونك تنحطوه في لو بلانشي اللي ا دو بوزيسيون دونك كيف ما كتشوفوا هنا فوالا دونك تيطلع وهنا لتحت نقدروا نحطوا لي اي حاجه كي اون فالور بور نو هذا سكي كونسيرن لو دونك نجيو نشوفوا لابيتاكل دونك هنا في لابيتاكل هنا في لابيتاكل اول حاجه ندوي على الغارنيساج اللي هو ان غارنيساج مي كوير مي تيسو دونك عندنا فيه لي دو ماتيير في لاكتيف عندنا كامل توب كامل اون تيسو هنا عندنا كوميم دي فراغمون اون تيسو والميزه الاخرى اللي كتزاد في هاد لا فيرسيون الو هو هاد لاي كوكبيت 3 دي j'espère que vous arrivez à voir la cockpit 3D qui est paramétrable donc تنحطوا فيه les informations libres هنا دابا هنا كاينين deux effets كاين un effet الاول donc c'est sous effet d'hologramme هاد l'effet hologramme تعطينا l'information الاولى اللي هي الكيلومتراج et le contour و en arrière plan اللي هو هنا وهنا عندنا l'autonomie donc le réservoir وعندنا سميتو la température moteur la température des زيت il est complètement paramétrable ou c'est le premier modèle de la gamme Peugeot au Maroc qui fait هاد cockpit 3D. نبغي نعطي واحد المعلومه واحده اخرى على هاد cockpit 3D. هذه c'est des recherches scientifiques ان cockpit il te permet انك تربح jusqu'à 0,5 secondes. يعني انك كنتي غادي شاد الطريق و لو فيت انك تحرك عينيك داك لو موفمون دي يو من لا روت لهذا الكومبيني ça te fait gagner 0,5 secondes 0,5 secondes في الطريق ça fait واحد 150 mètres en cas de freinage d'urgence الله يحفظ et 150 mètres de freinage pour être honnête c'est des vies qui peuvent être sauvées pas que celles ديال الناس اللي سايقين 2008 ديالنا donc هذا concernant la cockpit bien sûr عندنا un écran un écran de 7 pouces. L'écran de 7 pouces, il est de série donc on a les toggle switch ou on a un espace de rangement. Donc l'espace de rangement, il permet la recharge nomade. كما كتشوفوا معنا لا ريشارج نوماد نقدروا نحطوه هنا نشدوا عليها بحال هكذا التليفون ديالنا كيبقى مشارج هنا عاوتاني عندنا فران دو ستاسيونمون الكتريك افيك ان اكودوار اي بيان سور هنا عندنا لي مود دو كوندويت دونك بالنسبه ابتداء من لو نيفو الور عندنا لي مود دو كوندويت دونك نقدروا ندوزو من مود ايكو المود نورمال ولا المود سبور دونك لا كارتوغرافي كتبدل ديال الموتور ديالنا et bien sûr on a des portes gobelets et on a des prises USB والحاجه اللي كتزاد في l'allure c'est que تيولي عندنا un démarrage bouton كيف ما كتلاحظوا معنا donc je répète c'est un démarrage bouton donc هادشي اللي ça concerne la version allure donc l'arrière كيف ما كنلاحظوا on est très bien accueilli في l'arrière de l'automobile pour des adultes, pas que pour des enfants, on est très bien accueilli ou on est très bien assis. Donc à l'arrière, comparé à l'ancienne 2008, 2008 جديدة, il a été rallongé. Donc rallongé, forcément, ça donne plus d'espace. Donc l'espace au genou, كيف ما كتلاحظوا معايا, on est très bien assis, tout en sachant que le siège, il est زعما راجع له. Ok, et bien sûr, on a deux prises USB qui peuvent être utilisées aussi. Donc, ici, concernant l'habitacle. Ou bien sûr, on a la banquette qui est rabattable de tiers à tiers. Donc, ici, on a disons les équipements phares qui sont de la version allure. خليو الاسئله ديالكم الا كانت عندكم بارابور لهاد لا فيرسيون الور ومن بعد ان شاء الله غادي نعطيكم الثمن ديال فيرسيون بار فيرسيون دابا الا كانوا عندكم شي اسئله قولوهم لنا كاين دونك كاين سي محسن اللي قال لك ابار لو ديزاين امبيلي
qu'est-ce qui a changé aussi dans cette version par rapport à l'ancienne? C'est tout ce qu'on a présenté. On a l'iCockpit 3D, il y a une innovation. ما كانتش عندنا قبل. Bien sûr, on a la nouvelle ADN stylistique de la marque avec les canines. La montée en gamme, elle est percible. Ça a une ancienne allure de l'ancienne 2008. Mais il y a l'allure le nouveau SUV 2008. Puisque le nouveau SUV 2008, il inspire plus le 3008 que l'ancien 2008. Voilà, donc نتمنى نكون جاوبت على السؤال ديالك. شي سؤال اخر؟ Normalement, le prix, c'est... Le prix, on va le déclarer par la suite. D'accord. Ok. C'est bon? Alors, d'abord, nous devons chauffer la version GT. La version GT Line. كيف ما لاحظتوا معايا لا فيرسون جي تي لاين باش كتميز بعدا في لا فاس افون كتميز لي بروجيكتور فول ليد لي بروجيكتور فول ليد اللي كيتزادوا معاهم هاد لي بوند اون ليد دونك سو سون لي 3 غريف ديال فوالا كي انفوك لو لوغو ديال لا مارك ديال السبع. ثاني حاجه اللي هو لا كالوندر. دونك لا كالوندر قبيله شفنا دونك تقدر توري الناس لا كالوندر هنا كي horizontale et chromée. هنا كتولي عندنا une calandre qui est verticale avec un noir brillant. Donc هذه الحاجه اللي كتميز لا فيرسون جي تي لاين القدام. بيان سور هادشي واحد اللي معروفه دوبي لو لونسمون ديال لا 508 لو مونوغرام ديال 2008 تيولي فوق لو كابو. دونك كاينه في 508 كاينه في لا نوفيل 208 وكاينه في هذا لو نوفو اس يو في 2008. نجيو نشوفوا لو بروفيل. لي جونت في لالور كانوا 17 بوس هنا لي جونت كيدوزو ل 18 بوس. Donc nous avons des jantes de 18 pouces. Et ils sont aussi bitons et diamantés. Donc فيهم جوج ديال اللوان وكاين فيهم الديامونتاج. اوكي. هنا بيان سور باش كنعرفوا لا فيرسون جي تي لاين عندنا لي بادجاج اللي ولاو هنا في الجنب. دونك مكتوبه لا فيرسون مكتوبه لو نون دو لا فيرسون جي تي لاين. هنا عندنا بيان سور لا فيرسون الور فيها بيتون. هنا اون بليس دافوار لو بيتون تيتزاد عندنا لو توا بانورا لو توا اوفرون بارون. دونك لو توا اوفرون كيتزاد حتى هو في لا فيرسون جي تي لاين. غنشوفوا من الداخل ندخلوا لي في ليبرتي كو سا بروكور. هنا عاوتاني شكون كيتزاد عندنا لاكسي اي ديماراج مان ليبر بروكسيميتي. يعني انك ساوت عندك في جيبك بلا ما تحتاج تحط يديك في البوانيه باش تحل غير كتقرب ليها الفيكول كيديفيروي. يعني كيديفيروي كنختاروا من ليكرون واش بغينا نديفيرويو لي بورت افون بجوج ولا نديفيرويو بور لا سيكوريتي والسلامه ديالنا نديفيرويو غير لا بورت افون غير باردون بورت كوندكتور. دونك كنختاروا elle est tout à fait programmable من l'écran tactile. Donc bien sûr on a les vitres surteintées. C'est la même chose. Donc le bandeau noir avec les feux à 3 griffes. Donc nous نشوفوا الغارنيساج. نشوفوا الغارنيساج. دونك هنا الغارنيساج حتى هو كيتبدل تيبقى مي كوير مي تيسو مي الغارنيساج كيتزاد فيه واحد لي سور بيكور. هما كتشوفوهم هنا لي سور بيكور كي دون ان اسبي اسي سبورتيف لهاد لا فيرسيون هادي. اي بيان سور كاين لو باك جي تي لاين اللي هنا كيف ما كنشوفوا on a du chrome سميتو سو دو بورت. Et bien sûr, on a le chrome les pédaliers, les pédales de frein et la pédale d'accélérateur.
Donc là, la différence اللي كاينه la différence اللي كاينه مع la version Allure, c'est que la version فيها un écran de 10 pouces. Un écran HD de 10 pouces. غادي تشوف معايا. Donc هاد l'écran de 10 pouces, ملي كندوزو l'écran de 10 pouces, هادوك les commodos اللي كانوا في l'écran de 7 pouces كيهبطوا هنا. Donc هنا مع التاغل سويتش هاد لي كومودو تيوليو تاكتيل. دونك تسوق بحال هكذا كتمشي تو سكي ريغلاج فييكول. وهنا غادي نبغي نشير واحد لو باك اللي كي ديسپونيبل في هاد لا فيرسيون اللي هو لو باك سيفتي. دونك هاد لو باك سيفتي on peut l'activer ou le désactiver à travers l'écran, et bien sûr هنا عندنا toutes les informations et les réglages qu'on peut faire. هاد l'active safety brake c'est une aide au freinage اللي كتزاد والطوموبيل تقدر تفاني à une certaine vitesse bien sûr ماشي تكون غادي une toute allure, mais à une certaine vitesse الطوموبيله كتفاني بوحدها. et bien sûr كتختار واش بغيتي حتى تقرب، دونك تختار لا ديستانس اللي بغيتي. وهنا bien sûr عندنا la reconnaissance des panneaux, و bien sûr ملي كتوك على انفورماسيون كتعطيك لا signification، دونك تفسير ديال هذيك لوبسيون هذيك. دونك هنا سي لا ميم شوز، غير هو كاينه واحد الفرق اللي بين لاكتيف و لالور، سي كو هنا هاد لا كومودو سونترال، دونك هاد الكونسول الاوت كتولي حتى هي بريونت. دونك كيف ما كتشوفوا هنا تتولي بريونت. بيان سور عندنا لا كودوار افون، وهنا كيف ما كتشوفوا لو توا بانوراميك، لو توا باردون لو توا اوفون، il n'est pas panoramique mais il est ouvert. دونك فوالا هنا لو ديماراج اللي هنا ديسپونيبل من لاكتيف. هنا اللي كيتزاد مع هاد ليكرون ديال 10 بوس كتزاد لينا لا نافيغاسيون 3 دي، وهذيك لا نافيغاسيون 3 دي نقدروا نختاروا غير من هنا من الفولون ديالنا. دونك هنا عندنا هاد لا موليت كتخليك باغ اكزومبل بغيتي تافيشي لا نافيغاسيون، دونك تكليك بحال هكذا. Et هنا كتشوف بلي لا نافيغاسيون بون سي elle n'est pas cartographiée puisque c'est un véhicule qui est nouveau, mais حنا ان شاء الله في لا ليفريزون كنانستاليو لا كارتوغرافي ديال المغرب، وكتولي تافيشا ليك لو شومان امبرونتي في الكومبيني ديالك avec bien sûr toujours l'effet 3D. Donc la cartographie كتكون خارجه لك هي الاولى puisque c'est l'information primaire اللي بغيتيها تكون exposée. Bien sûr on a la reconnaissance vocale هذه كاينه حتى في toutes les versions. هنا عندنا un badgeage GT donc pour GT line, donc سنعرفوا ان حنا في GT line. Voilà, donc هادوما les différentes options اللي كاينين. Bien sûr كاينه واحد une autre option ديال commutation automatique des feux. شحال من مره كتوقع لينا ملي تنكونوا في سايقين سورتو بالليل الفيكول اللي تكون جاي اون فاس معنا كينسى لي فار ديالو، et c'est vrai que des fois c'est très gênant. Donc du coup حنا pour éviter ça كاين واحد l'option de commutation automatique des feux. يعني فوالا دونك كاينه اون ديمونستراسيون كاع في ليكرون تاكتيل. اون فوا الطوموبيله اللي حداك تتقرب تيدوز من الفار كيدوز الكود. دونك ça aussi c'est une gestion qui est totalement automatisée. Voilà, donc ça c'est concernant l'écran, concernant les équipements اللي كاينين. من بعد غادي يبقى السؤال بيان سور ديال الاثمنه. دونك الاثمنه تيبقى السؤال ديال الاثمنه. هاد 2008 هادي بور هاد لو موا ديال جوان الثمن ديالها بروموسيونيل كيبدا 211900، دونك 211900 بور لا فيرسيون اكتيف بي في ام. وكيف ما شرحت قبيله ان باش دوز من البي في ام للبي في ا كنربحوا 30 ديال الخيل وكنربحوا دو رابور. دونك اون بليس دو كتشي ان فيت كتزاد ليك لوتوماتيك كتربح لي رابور وكتربح لا بويسونس. دونك باش ايكيبي لا بي في ا في لا فيرسيون اكتيف il faut compter 25000 dirhams. دونك الثمن كيدوز ل 236900 درهم. كاينين شي ناس اللي ما عندهمش مشكل يقول لك انا ماشي مشكل عندي الغرض بلوس لي زيكيبمون كو لوتوماتيك، ماشي مشكل. كاينه لالور بي في ام اللي بنفس الثمن ديال لاكتيف بي في ام.
يعني حنا شركه بيجو كنمنحوا للكليان الاختيار، سواء ياخذ البي في ام فلاكتيف، سواء ياخذ باردون البي في ام فلادور، سواء ياخذ لا بي في ام فلاكتيف. دونك حنا كنمنحوا الاختيار، لو كليون il a le choix de il a le choix de faire de choisir la version qu'il souhaite. Par la suite, باش تدوز من Allure BVM à Allure BVA, il faut compter 25 000 dirhams de plus. Par rapport à 236 000, يعني كتدوز ل 262 900. Voilà, donc sinon la version GT Line كتبقى ب 396 900 اللي موجود فيها غير la version BVA. Donc هادو هما لي كارactéristiques phares ديال هاد nouveau SUV. كيف ما قلت قبيله vous pouvez le réserver في le site www.peugeotonline.ma ou les frais d'immatriculation qui ont lieu offerts. Les autres informations, la peinture métallisée ça veut dire 3500 dirhams. Donc vous pouvez faire le calcul باش تحوا في الثمن كليون. دونك اذا كان عندك شي اسئله بارابور ولا بغيتي نديرو لو زوم على واحد puissance moteur. Alors on a la puissance moteur كيف ما شرحت قبيله. الموتور ديالنا سي 1.5. عندنا فيه المانيوال وعندنا فيه لوتوماتيك. المانيوال كي ديفلوبي 100 شيفو دونك 100 الخيل، وعندنا لوتوماتيك كي ديفلوب 130 شيفو. يعني كيف ما قلت ملي كدوز من المانيوال لوتوماتيك ستربح 30 شيفو دو بلوس. كاين شي سؤال واحد اخر ولا بغيتو نديرو لو زوم على شي ايكيبمون بغيتو تشوفوه؟ لا بويسونس موتور ديجا جاوبناك على هذا السؤال. دونك الا كانوا دي كيستيون مرحبا بكم. دونك جو بونس كو سي بون. دونك سي بون. دو توت فاصون حنا كنلقاو لي كومونتير ديالكم. الاسئله اي اسئله الا ما كتبش جاوبنا عليهم في هذا لو لايف هذا غادي نجاوبوا عليهم من بعد. دونك توت لي كيسيون سون تلقاوهم وكنجاوبوا عليهم. طرحوا لنا الاسئله ديالكم اللي غادي نبغي نقول ان ان ترويزيام لايف الي بروغرامي ان شاء الله. في هذا لو ترويزيام لايف غادي تكون اون كومونيكاسيون دوسو. هذا لو ترويزيام لايف غادي نديرو لا بريزونطاسيون ديال 3008. بزاف ديال الناس هما سولونا على 3008. غادي نديرو اون بريزونطاسيون ديالها ان شاء الله في لو بروشان لايف. جوست ريستي كونيكتي معنا و اي بي فوالا. سي بون. Merci beaucoup. Salam alaikum et à la prochaine, Inch'Allah. Merci. Bon.